نحن اليوم حنكمل مع بعض l'exercice عن chapitre 2 يلي هو répartition des électrons dans un atome et tableau périodique. كنا حلينا أول 3 exercice، نتأمل أن نكون عدناهم مظبوط. أي بارتي غلط نرجع بنكتبها بإيدنا تنتأكد أنه صار نعرف نحل البارتي. حنبلش مع البارتي 4 كالعادة، ورقة وقلم قدامي، بوقف كل بارتي بحل بتأكد أنه أنا حليت صح. إذا غلط نرجع بنعيد. عم بيقولوا لنا le document 1 montre la position de quelques éléments dans le tableau périodique. الدوكيمون اللي تحت يلي هو هيدا الدوكيمون، ملاحظين في عنا تحته دوكيمون 1 عم ببين موضع بعض العناصر بالتابلو بيريوديك، يعني في بعض العناصر أي كولون وأي لين. السؤال الأول en se référant au document 1 ci-dessus، أنا عم برتكز على الدوكيمون 1 répondre aux questions suivantes، بدي جاوب على الأسئلة التالية. السؤال الأول 4.1 nommer un élément، بدي سمي عنصر qui possède les mêmes propriétés que le magnésium، بدي عنصر عنده نفس صفات المغنيسيوم. وين المغنيسيوم؟ هو الكولون دو ليني 3، اتفقنا؟ الليني بسميها بيريود، اوكي؟ الليني بنسميها بيريود، معناتها هذا المغنيسيوم. العنصر اللي عنده بروبريتي قريبة من المغنيسيوم لازم يكون بنفس الكولون. المغنيسيوم بالكولون 2، يعني أنا لازم سمي عنصر كمان بالكولون 2. مين عندي بالكولون 2؟ سي A. بدي انتبه، طلبوا نومي، ممنوع حط الفورميل قال لهم سي A، لا بدي اسمه. سي A هو اسمه كالسيوم. Les éléments qui possèdent les mêmes propriétés se trouvent dans la même colonne. اللي عندهم نفس الصفات موجودين بنفس الكولون بنسميه سي لو كالسيوم. العنصر هو كالسيوم. 4.2 Identifier l'élément qui possède le même nombre de couches que l'élément hydrogène. بدي أعرف مين العنصر اللي عنده نفس عدد الطبقات مثل الهيدروجين. كمان نرجع نتذكر عدد الطبقات هو اللينية. اللينية عندهم طبقة واحدة، اللينية 2 عندهم طبقتين، اللينية 3 عندهم 3 طبقات. نحن وماشيين معناتها اللي عنده نفس عدد الطبقات مثل الهيدروجين موجود على نفس اللينية. الهيدروجين باللينية مين عندي على نفس اللين؟ الHO هيليوم. identifier يعني مين هو؟ شو جوابنا؟ بدي فسر. il se trouve dans la même ligne، c'est l'hélium، هو الهيليوم. منكمل نحن بعدني بنفس التابلو. déterminer le numéro atomique de l'aluminium، بدنا النيميرو اتوميك للالومنيوم. نشوف الالومنيوم مع بعض وين موجود. هذا الالومنيوم كولون 13 لينية 3. فينا نجيب له نيميرو اتوميك، صرنا عارفين ايه وبشكل كتير هين لازم يكون بقى. نبلش نترجم المعلومات. اول شيء l'aluminium se trouve dans la colonne 13. شو يعني colonne 13؟ donc il possède 3 électrons périphériques، عنده 3 électrons آخر طبقة. il se trouve dans la ligne 3، موجود باللينية 3، donc il possède 3 couches، مشان هيك عنده 3 طبقات. configuration électronique K2 L8M3. بدنا نجيب النيميرو اتوميك، منعد كم عنده الكترون. عندنا نحن 2 و8 10 و3 13، يعني هو عنده 13 الكترون. puisque l'atome est neutre، بما انه الاتوم neutre، le nombre de protons est égal au nombre d'électrons égal Z égal 13، بيكون عدد البروتون قد الالكترون. جبنا الجواب اللي هو لازم يكون 13. هيدا هو نيميرو اتوميك. رح ننتقل لبارتي جديدة. Nommer l'élément qui se trouve dans la même colonne que l'hydrogène et la même ligne que le magnésium. عم وقف شوي تكونوا وقفتوا الفيديو وجاوبتوا، عم ترجعوا تشوفوا الحل. اعطوني معلومتين. المعلومة الأولى عن هالعنصر هيدا إنه هو même colonne que l'hydrogène. أوكي؟ يعني وينه الهيدروجين؟ هيدا هو الهيدروجين كولون 1، يعني هذا العنصر كمان بالكولون معناتها أول معلومة هو بالكولون طيب même ligne que le magnésium، نفس اللينية من المغنيسيوم. وين المغنيسيوم؟ هنرجع له. هيدا المغنيسيوم أي لينية أو أي بيريود، اللينية بسميها بيريود. لينية 3، تروازيام لينية، معناتها هو لينية 3. صار عندي معلومة إنه هو
كولون 1 لينية 3 ليكو. هيدا هو لينية 3 وكولون 1. معناتها هو NA بنتذكر شو اسمه، لازم تكونوا بلشتوا تعودوا على الأسامي. NA اسمه صوديوم، لأنه الفيرب هو نومي. دايما بدكم تأكدوا شو الفيرب بلش فيه السؤال. حنشوف الجواب مع بعض. كولون 1 لينية 3 هيدا اللي فسرناه من شوي، سي لو صوديوم، هو بيكون الصوديوم Na. 4-5 آخر بارتي بهالسؤال. La configuration électronique d'un composé X est K2L8M6. Identifiez X. عندي composé عطينا الكونفيجراسيون لإله هي K2L8M6. السؤال هو مين هو الإكس؟ identifiez مين هو هذا. منين بدي أعرف مين هو؟ بالتابلو بيريوديك. بدنا نشوف مع بعض وين موجود هيدا، بأي كولون بأي لين. هنشوف كم عنده كوش، 1 2 3 كوش، يعني لازم يكون لينية 3. كم عنده إلكترون sur la dernière couche؟ عنده 6 إلكترون بيريفيريك، معناتها هو موجود كولون 6. صرنا نعرف انه هو كولون 16 ولينية 3. هنشوف مع بعض. عندي كولون 16، هيدا كولون 16 هون. أي ليني؟ هيدا أول ليني، هيدا تاني ليني، هيدا تالت لين. هيدا هو كولون 16 لينية 3. الاس هو مين؟ هو صفر، معناتها عرفنا انه هيدا العنصر هو صفر. حنجاوب مع بعض. X possède 3 couches, donc il se trouve dans la ligne 3. طالما في 3 طبقات يعني هو ligne 3. Il possède 6 électrons périphériques, donc il se trouve dans la colonne 16. طالما في 6 إلكترون آخر طبقة معناتها هو colonne 16، سلة صفر، هو بيكون صفر. حننتقل تنشوف مع بعض exercice جديد يلي هو صار رقمه 5. Un atome XZA appartient au même groupe que le bore et à la même période que le sodium. عطونا معلومتين بنركز عليهم قبل ما اقرا شو بدهم. هيدي الاشياء لازم نفسرها بعدين بلش اقرا السؤال. عطوني انه هو même groupe que le bore، وعطونا انه هو même période que le sodium. période يعني ليني. الجروب مش كولون بالضبط، هي مثل الكولون. كولون 1 بيكون جروب 1، كولون 2 جروب 2، كولون 13 جروب 3، كولون 14 جروب 4، كولون 15 جروب 5. نحن وماشيين. معناتها الجروب هو شيفر ديزينيتي للكولون. بنشوف السؤال شو بدهم. السؤال هو écrire la configuration électronique de chacun des atomes B et A. بدهم الكونفيجراسيون لكل وحده. اكيد ما رح ناخذ وقت، صرنا كثير معودين عليها. اول شيء هن اعطيني الزد، بينما اللي بتوزعوا على طبقات هن الالكترون. بدنا نبلش بالبدايه. puisque l'atome est neutre, le nombre de protons est égal au nombre d'électrons égal Z. البور عنده 5 الكترون، بتكون K2L3. الصوديوم عنده 11 الكترون، بتكون K2L8M. 5.2. Identifier lequel de ces deux éléments possède la plus grande charge nucléaire. Identifier lequel de ces deux éléments possède la plus grande charge nucléaire. أي من هالعنصرين عنده شارج بالنويو أكثر. رجعنا على أول درس. شارج النويو جبناها Q égale plus Z fois E. ال E هي عدد ثابت. طالما ال E ثابتة اللي عندها Z أكثر بيكون عندها شارج نوكليير أكثر. يعني البور عنده 5 بروتون، الصوديوم عنده 11 بروتون. نحن بنعرف الشارج النووي سببه البروتون. أكيد اللي عندها 11 بروتون رح يكون عندها شارج أكثر من 5 بروتون. إذا اعتبرنا إنه البروتون 1 بلس، هي بتكون 11 بلس وهي بتكون 5 بلس. الجواب اللي شرحناه حنشوفه مع بعض. La charge du noyau est donnée par la formule Q égale plus Z fois E. E est constant. E ما بتتغير. Puisque le sodium possède le numéro atomique le plus grand, بما أن الصوديوم عنده Z الأكبر, donc il possède la plus grande charge
معناتها الصوديوم هو اللي عنده شارج أكتر. 5.3 Déterminer la configuration électronique de X. Déduire son numéro atomique. شو الكونفيجراسيون للإكس؟ شو بيكون نيميرو اتوميك؟ شو عطونا معلومات عن الإكس؟ هو ميم جروب كو لو بور، نفس الجروب يعني نفس الكولون. ميم جروب كو لو بور يعني نفس الكولون مثل البور، معناتها البور عنده 3 على آخر طبقة، كولون 13 يعني الإكس وكولون 13. ميم بيريود، صرنا بنعرف إنه البيريود هو الليني كو لو صوديوم. طيب الصوديوم أي لين؟ الصوديوم عنده 3 طبقات ك ال ام، معناتها ليني 3. بنعيدها شوي. ميم جروب كو لو بور، نفس الجروب نفس الكولون. إذا البور عنده 3 إلكترون بيريفيريك معناتها الإكس possède 3 إلكترون بيريفيريك. هلا عطونا كمان ميم بيريود كو لو صوديوم. الصوديوم أي بيريود؟ الصوديوم عنده 3 كوش، يعني هو ليني أو بيريود 3. والإكس مثله، معناتها الإكس لازم يكون ليني 3. صار الموضوع هين لأنه نحن أصلا بنعرف إنه هو ليني 3 وكولون 13. نشوف الحل مع بعض. X appartient au même groupe que le bore. Donc il possède le même nombre d'électrons périphériques. يعني عنده نفس عدد الإلكترون على آخر طبقة، بيكون عنده 3 إلكترون périphériques. X appartient à la même période que le sodium. نفس البريود مثل الصوديوم. Donc il possède le même nombre de couches. بيكون عنده نفس عدد الطبقات 3. صار نعرف 3 طبقات و3 إلكترون على آخر طبقة. configuration électronique 3 طبقات K L M وآخر طبقة في 3 يعني K2 L8 M3. بدي اجيب النيميرو اتوميك. الموضوع صار مكرر، منعد الالكترون ومنقول لهم puisque l'atome est neutre, le nombre de protons est égal au nombre d'électrons égale Z égale 13. Partie الأخيرة من 5. Calculer le nombre de masses de X sachant qu'il possède 14 neutrons dans son noyau. بده النمبر دي ماس A. الآ هيني جدا. الآ مثل ما بنعرف بتساوي Z بلس N ومعي Z ومعي ال N. A égale Z plus N égale 13 plus 14 égale 27. حنكمل مع l'exercice رقم 6. عم يحكي le calcium est le troisième métal alcaline terreux. Il est gris mou et ne se trouve jamais à l'état de corps pur dans la nature. Il est essentiel pour la formation et le renforcement des os, des dents et des coquilles. Les besoins journaliers recommandés en calcium pour un adolescent sont de 1 gramme. Le document 1 est un tableau qui représente la quantité de calcium présente dans 100 grammes de l'aliment correspondant. هذا التابلو عم بين الاليمون quantité de calcium dans 100 grammes d'aliment، يعني ال 100 جرام الاليمون دافي بقلبهم كالسيوم. Donner les métaux alcalino-terreux sont les éléments de la deuxième colonne du tableau périodique. فإذا معلومة كتير مهمة، عم بيقولوا لي إنه الالكالينو-terreux هن العناصر الموجودين بتاني كولون. وعم يحكوا عن l'ostéoporose est une maladie due à une carence en calcium. هو مرض سببه نقص كالسيوم caractérisé par une fragilité excessive du squelette osseux، يعني بصير العظم هش كل دغري يتفتت. En se référant au texte, répondre aux questions suivantes. السؤال الأول déterminer le numéro atomique du calcium. طيب نشوف بالنص شو المعلومة اللي بدي ارتكز عليها. عطونا هني، أكيد أنتم بدكم تحلوا بعدين تطلعوا على الحل. بارتي بدها ذكاء منها هينة، خدوا وقتكم فيها وما تستعجلوا أبدا بالحل. حبلش بالبداية. عطوني إنه سي لو تروازيام ميتال الكالينوتر. منترجمة للمعلومة. أول شي عم نشوف مع بعض إنه الكالينوتر شو يعني؟ يعني كولون 2، يعني عنده possède 2 électrons périphériques. طيب بدهم تالت واحد بالكولون 2 عنده 2 على آخر طبقة. حنبلش. إذا أخذنا الكادو هيدا بالكولون 18، هذا الهيليوم. أول واحد بالكولون 2 لازم يكون تاني لين، يعني هيدا أول واحد كادو L2، هيدا الأول. طيب تاني واحد كادو L8 M2، هيدا التاني.
طب تالت واحد K2 L8 M8 N2 هيدا التالت. فإذا الكونفيجراسيون حتكون K2 L8 M8 N2 يعني هذا لازم يكون لينية 4. صار فينا نجيب النيميرو اتوميك بنعد كم عنده الكترون كالعادي. عنده على الكا 2 وعلى ال 8 صاروا 10 وهون في 8 و2 10 يعني عنده 20 الكترون يكون Z égale 20. Puisque le calcium est un métal alcaline terreux, donc il se trouve dans la colonne 2. بما انه هو métal alcaline terreux هني قالوا لي بالدوني انه هني الدوزيام colonne 2 il possède 2 électrons périphériques. Le troisième élément de la colonne 2 ثالث واحد بالcolonne 2 possède 4 couches عنده 4 طبقات. الconfiguration électronique K2L8 M8 N2. Puisque l'atome est neutre, le nombre de protons est égal au nombre d'électrons égale Z égale 20. هيك قدرنا نجيب النيميرو اتوميك هي 20. حنشوف التابلو بيريوديك يلي ما فهم بعض الفكرة شو هي. هيدا التابلو بيريوديك وهيدا الكولون 2. لاحظين الكولون 2 أول ليني ما في كولون 2 معناتها أول واحد بالكولون 2 هو البريليوم. تاني واحد المغنيسيوم اللي هو لينية 3. تالت واحد هو الكالسيوم اللي هو لينية 4 مثل ما احنا شايفين. معناتها تالت واحد بالكولون 2 هي كالسيوم يلي هو موجود باللينية 4. نرجع على الإكزرسيس. Un jeune adolescent consomme une tablette de chocolat au lait entier de 180 grammes. Calculez la masse de calcium dans cette tablette de chocolat. بدهم ندي فيها كالسيوم. خلينا نشوف. عم يحكوا عن شوكولا او ليه. وين شوكولا او ليه؟ هيدا هو. شو قايلين لي هون؟ في 247 ملي جرام من الكالسيوم كل 100 جرام لانه هيدي quantité de calcium كمية الكالسيوم dans 100 جرام d'aliment. يعني بال 100 جرام من الشوكولا اولي في 247 ملي جرام دي كالسيوم. ونشوفها مع بعض. من التابلو استنتجنا انه 100 جرام من الشوكولا في بقلبه 247 ملي جرام دي كالسيوم. طب هني عم بيقولوا لي بدهم الكالسيوم ب 180 جرام من الشوكولا اولي. ال 180 جرام قد ايه بيكون فيهم؟ طبعا نعرف الريجل 3 يعني عندي 180 ضرب 247 على 100 بيطلع معي الجواب. مثل ما احنا شايفين 180 ضرب 247 على 100 بيطلع الجواب بشو؟ بالملي جرام لأنه هي ملي جرام اللي تحتها إذا حطيناها إكس كمان حتكون بالملي جرام. آخر بارتي dégager du texte بدي شيل من النص le meilleur aliment nécessaire pour prévenir contre l'ostéoporose. شو أحسن aliment لحتى نتجنب الأوستيوبوروز؟ L'ostéoporose est une maladie due à une carence en calcium. سببها نقص الكالسيوم. معناتها الأليمون لازم يكون غني بالكالسيوم. مين أكتر أليمون غني بالكالسيوم؟ في عنا بودر أون لي، في عنا شوكولا أنتيه، بيرسيل وإبينار. مين أكتر واحد في كالسيوم؟ هو بودر أون لي. يكون الجواب puisque l'ostéoporose est due à une carence en calcium, donc il doit consommer l'aliment le plus riche en calcium. مين أغنى شي بالكالسيوم؟ بودر أون لي. نشوف مع بعض l'exercice 7. Le document 1 montre la position de quelques éléments dans le tableau périodique. هيدا الدوكيمون عم يبين محل بعض العناصر بالتابلو périodique. السؤال هو en se référant au document 1 رجع للدوكيمون 1 répondre aux questions suivantes. بدنا نجاوب على الأسئلة التالية. السؤال الأول nommer deux métaux. بدي سمي معدنين. الميتaux وين موجودين؟ بالتابلو périodique. الميتaux موجودين à gauche de la bande diagonale اللي هي تقريبا هون هيك. اوكي؟ طيب معناتها بدنا نسمي 2 على الشمال. يعني من هون. بنسمي أي 2 بدنا إياهم. هلا السؤال لازم أحفظ الباند دياجونال وين هو؟ لا بس تقريبا نحن بنعرف إنه ببلش بالكولون 3. ونحن بنعرف إنه أجوش دي لاباند دياجونال سون ميتو. معناتها بدنا ناخذ واحد على الشمال مش على اليمين. أأمن شيء آخذ الكولون 1
سوف الهيدروجين. الهيدروجين منو ميتال، الهيدروجين هو غاز. عندي ليثيوم، صوديوم، بوتاسيوم، مغنيسيوم، كالسيوم، هني بدهم اثنين. حنسمي الليثيوم et صوديوم. Préciser le nombre d'électrons de valence. شو يعني électrons de valence؟ الإلكترون de valence هن إلكترون périphérique. فإذا عندنا نحن الإلكترون de valence هن الإلكترون périphérique. هيدا يعني إلكترون de valence. طيب بدهم الإلكترون périphérique للكربون وللأكسجين. نعرف نحن أنه الإلكترون périphérique هو الإلكترون على آخر طبقة، واللي بيحدد الإلكترون على آخر طبقة هو الكولون. حنبلش مع الكربون. هيدا الكربون بالكولون 14. إذا كان بالكولون 14 كم بيكون عنده إلكترون على آخر طبقة؟ بيكون عنده 4 إلكترون périphérique. طيب فضل بدهم الأكسجين. وين الأكسجين؟ هذا الأكسجين كولون 16 معناتها عنده 6 électrons périphériques. نشوف الجواب. Le carbone se trouve dans la colonne 14, donc il possède 4 électrons périphériques. L'oxygène se trouve dans la colonne 16, donc il possède 6 électrons périphériques. 7.3. Le calcium est un élément indispensable à la croissance des os. الكالسيوم هو عنصر ضروري لنمو العظام. L'atome de calcium contient 20 neutrons. في عندها 20 نيوترون. شو السؤال؟ symboliser l'atome de calcium. نحط symbolisation أو الأضبط نقول représentation symbolique. بالريبريزنتاسيون symbolique شو بنعمل؟ نتذكر مع بعض. نحط الأتوم X على الشمال من تحت بنحط Z، وعلى الشمال من فوق بنحط A. Z هو عدد البروتون، والA هو البروتون مع النيوترون. معناتها الكالسيوم هو CA. قديه النيميرو اتوميك؟ بنرجع للتابلو بيريوديك. وين الكالسيوم؟ هيدا هو 20. حتى هون لازم نحط من تحت 20. من فوق Z بلس 1، 20 بلس 20 40. يعني صار عندي CA 20 40. أول شي بنجيب A إيجال Z بلس N. Z هي 20 معطية هون، والنيوترون 20 يطلع عندي 40. Représentation symbolique CA 20 40. 7.3.2 indiquer la masse atomique du calcium. بلشوا بفيرب indiquer. indiquer يعني sans justifier. نحن بنعرف انه الماس اتوميك قد الA باليو ام A. قد ايه عندنا الA هون؟ 40. يعني الماس اتوميك لازم تكون 40 يو ام A. 40 يو ام A. وبنعرف انه اليو ام A نحن بنرمز لها ب identifier un élément contenant une seule couche. بدي عنصر في طبقة واحدة. اللي عنده طبقة واحدة لازم يكون باللينيا A أو بريمير بيريود. هيدي البريمير بيريود مين عنا؟ الهيدروجين. معناتها الجواب لازم يكون هو الهيدروجين. اوكي، حنقرا من الأول. Puisque cet élément contient une seule couche، بما إنه عنده طبقة واحدة، donc il se trouve dans la ligne A. يعني هو باللينيا A. c'est الهيدروجين، هو الهيدروجين. 7.5 حنشوف السؤال مع بعض. Déterminer le numéro atomique de l'élément qui se trouve dans la même colonne que l'oxygène. أعطونا معلومة أو لأنه هو même colonne que l'oxygène et la même ligne que l'aluminium. معلومة تانية أنه هو بنفس اللين مثل الألمنيوم. حنبلش بالبداية même colonne que l'oxygène. حنحوطها. حنشوف مع بعض الأكسجين وين هو بأي كولون. هيدا الأكسجين يلي هو بالكولون 16. معناتها هالعنصر أول معلومة عرفتها عنه إنه هو كولون 16. لما خلصنا كملوا قالوا لي ميم لينية كو الألمنيوم. نفس اللينية مثل الألمنيوم. حنشوف الألمنيوم بأي لينية. هيدا الألمنيوم عم نشوفه إنه هو تروازيام بيريود أو تروازيام لين. صرت بعرف إنه هالعنصر هيدا صار بالكولون 16 لينية ترو. كولون 16 يعني 6 إلكترون بيريفيريك. لينية 3 يعني عنده 3 كوش.
الموضوع صار واضح. بنعمل كونفيجراسيون وبنعد كم عنده إلكترون، والنيميرو أتوميك هو عدد البروتون يلي هو قد عدد الإلكترون. Même colonne que l'oxygène, donc colonne 16, il possède 6 électrons périphériques. Même ligne que l'aluminium, ligne 3, il possède 3 couches. Configuration électronique K2L8M6 3 طبقات و6 électrons à آخر طبقة. صار فينا نجيب النيميرو أتوميك. Puisque l'atome est neutre, le nombre de protons est égal au nombre d'électrons égal Z égal 16. بنراجع الدرس منيح، كل البارتي حليناها غلط بنرجع بنكتبها تنتأكد انه صرنا بنعرف نحلها، ما بنكتفي بس بفهم الحل. المرة الجاية حنبلش بشابيتر جديد يلي هو شابيتر 3 liaison chimique.